معكم عمر ابو خير. طبعا حاليا في مقبرة الصليبخات عند قبر واحد من الربع، بس حبيت اوريكم قبره، ما راح اقول لكم اسمه، الله يرحمك ان شاء الله. بس شوفوا قبره، هذه واحدة عند ريله، عند بطنه، استغفر الله. هذه شوفوا الحفرة ايش كبرها، هذه حية اعتقد انا ما اظن. وهني اثنين عند ريله، شوفوا واحدة ببطنه، اثنين عند ريله. هذا يا جماعة مات وهو كان طالع من الحفلة من صوب الشاليهات، ومات طبعا على جنابه، وكان طالع من الحفلة ومسوي اللواط وسكران ودش بشبه، على طول مات على الفور، لقى مصرعه. أسأل الله يرحمه إن شاء الله. هذه عبرة، أتمنى كل واحد يتعدل شوي بس ويتوب عقب المقطع هذا. شوفوا ما أدري كبري هذا الولد، الله يرحمه، عمره يمكن كم، 22 سنة 21 سنة. الله يرحمك، الله يرحمك.